الفيديو ده هتكلم معاك عن نصيحة مهمة جدا جدا جدا. غالبا وبنسبة كبيرة محدش هيقولها لك في حياتك المهنية كلها. سواء اشتغلت في مسار اللي هو الشركات او اشتغلت في الجو اللي هو الفريلانسنج وخلافه. محدش هيقول لك النصيحة اللي اقول لك عليها دي، فركز في الفيديو ده جدا. ايه الموضوع بشكل مختصر؟ الموضوع هتكلم معاك عن الحرية المالية وليه الشغل في الشركات او الشغل الفريلانسنج وخلافه مش احسن حاجه، مش المسار الوحيد اللي لازم تتخذه في حياتك. انا عارف ان سلسله الفيديوهات دي كلها اتكلمنا في مواضيع كتير جدا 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 ليها علاقه بالشغل بشكل عام، ليها علاقه بالوظيفه او بالشغل الفريلانسنج بشكل عام. ولكن علشان انا مش مؤمن بان الوظيفه هي الالتيميت، هي الحاجه النهائيه، عملت الفيديو ده ليك. حد مثلا زي جيف بيزوس ولا حد زي ايلون ماسك ولا غيرهم، انا عارف ان انا بضرب مثال هو شويه اكستريم بالنسبه لك، طبيعي مش مشكله، زي ما قلت في فيديو سابق تقريبا. انا بحب ان انا اجيب النتيجه اللي في الاخر خالص ونتكلم ونقيس عليها. حد زي الناس دي بشكل عام او حتى حد اقل منهم، هل انت متخيل ان الناس دي مثلا بتشتغل في شركه وبياخدوا مثلا، نقول له والله مثلا النهارده هتشتغل معانا مثلا، والله في اول كام شهر مثلا هتاخد سالري معين، وبعد كذا شهر لما نقيس ادائك مثلا وخلافه هنضاعفه لك مثلا او هنحسن لك المرتب بتاعك، وان شاء الله تاخد زياده سنويه 10%. ما بيعملوش كده ليه؟ لان الناس دي واخده مسار كبير تاني ماشيين فيه غير المسار اللي اغلب الناس واللي انت هتمشي فيه واللي انا كنت ماشي فيه واللي اغلب الناس بشكل عام ماشيه فيه. المسار ده خلينا نتكلم المسار الاول وبعدين اكلمك المسار التاني. المسار الاول هو بتاع مقايضه الوقت قدام الفلوس. زي ما قلنا من شويه، انت بتعمل حاجه بتحل مشكله او بتقدم خدمات بشكل عام في بعدد ساعات من الوقت، بعدد معين من الوقت، وبتاخد عليه فلوس معينه. مهما سواء مثلا انت في الاول كنت تاخد ساعتك نفسها مثلا سعرها 50 جنيه، وبعدين بقت 5000 جنيه، بقت 10000 جنيه، حتى بقت 20000، بقت 50000، ما زلت مرتبط حتى بالوقت بتاعك. فاهم؟ بتكلم معاك فيه. انا عارف ان المستوى يعني مستوى متقدم قوي، حاجه تفكير عالي قوي. مش والله مش بحاول ان انا مثلا ادي ثقل للي انا بتكلم فيه ان انا اقول لك كلام زي كده زي اغلب الناس اللي بتشوفهم على اليوتيوب بشكل عام، في حين انهم يكونوا جايبين كلامهم من هنا وهناك يعني، بس ما علينا. ولكن اللي بتكلم معاك فيه كلام على ليفل عالي شويتين. ممكن تشوف الفيديو ما تفهمش منه حاجه دلوقتي، بس صدقني والله هتفهمه او هتحتاجه بعدين. ولو فتحت عينيك وشلت الغشاوات الكتير اللي ان شاء الله نتكلم عنها كمان شويه، لو شلتها من على عينيك هتشوف اللي انا بكلمك فيه، اللي انت بتمشي وبيمر عليك ما بتشوفهوش. تمام؟ المهم الناس دي واخده، اغلب الناس بتاخد مسار اللي هو بتاع مقايضه الوقت بالفلوس. الناس التانية، في ناس بقى تانية في كاتيجوري او تصنيف تاني كبير جدا من الناس اللي هم بيعملوا او طريق تاني لعمل فلوس، طريق نوعا ما اسرع، احسن، مور ليكريتيف، اللي هو يعني احسن من نواحي كتيره، مربح، نوعا ما مريح الى اخره من في حريتك وخلافه. المسار التاني ده هو مسار حل مشكلة أو تقديم قيمة مقابل الفلوس. وقت محدود، عندك 24 ساعة في اليوم بس. لو اشتغلت مثلا في الطبيعي، الناس بتشتغل في المجالات دي بتشتغل مثلا 8 ساعات، لو اشتغلت انت 10 ساعات، اشتغلت 12 ساعة، اشتغلت 16 ساعة، اشتغلت 20 24 ساعة، مازال في ليميت، في كاب، في حد، في خلاص 24 ساعة. هتجيب وقت منين؟ هتسرق وقت مش هينفع، هتشتري وقت مش هينفع. احنا مش عايشين في الفيلم بتاع الوقت اللي هو هتجيب كارت ولا مش عارف كانوا بيعملوا ايه كده عشان تزود الوقت بتاعك. مفيش الكلام ده. انت عندك 24 ساعه محدودين. مهما اشتغلت، مهما عليت سعر ساعتك، مهما علي، برضو انت ما زلت مرتبط بوقت معين. ولكن على الناحيه التانيه الناس اللي هي زي فلان وعلان، زي ما قلت الامثله، مش عايزك تحد نفسك ولا تبقى بتفكر بتفكير محدود وتقول ده مثال اكستريم. هو فعلا مثال اكستريم، انا قايل لك ان هو مثال اكستريم، بس بقول لك ان انت بتكلم معاك بقول لك النتيجه النهائيه ونقيس عليها. الناس دي وصلوا اللي وصلوا ازاي؟ وانا عارف ان في عوامل كتير جدا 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 من الناس دي مصنوعين، اغلبهم مصنوعين. مش هم مش سيلف ميد بليونيرز زي ما بيسموهم، او مش مليارديرات مثلا وصنعوا انفسهم، او مليارديرات عصاميين. مش كده، اغلبهم مش كده بالمناسبه. حد زي ايلون ماسك او غيره مصنوع، في جهات وراه عملته، فاهم؟ لمعته، عملته. حد زي محمد صلاح هو معمول. هو مش مثلا مهارته بس اللي عملته كده بالمناسبه، يعني مش مهارته هي اللي خلته بياخد في الاسبوع، مش عارف رقم، بس بياخد في الاسبوع رقم قد. مش هو بس، مش مهارته بالمناسبه، في ناس كتير جدا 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 عندها مهارات كتيره جدا يمكن احسن منه كمان، بس في وقت معين من حياته هو لقى ناس معينه او مضى على عقد معين او اتخذ افكار معينه متماشيه مع مجموعه معينه
خدوه ضموه ليهم، لو حاد عنها او خرج منها او ايا يكن، مش هيبقى هو نفس الشخص اللي انت شايفه. فاهم؟ نفس النظام مع الناس دول. فانا عارف، انا عشان بس لو في حد يعني فاهم المواضيع دي ما يقوليش اه اصل أنا مش عارف كذا وانت مش فاهم، لا انا فاهم. ماشي؟ أنا بس بقول لك بنتكلم عن المواضيع من بره، يعني بناخد المهم. خلينا نقول الحديث النبوي الشريف بيقول الحكمه ضاله المؤمن ان وجدها، لما مكان ما بيلاقيها فهو احق بها، او فهو احق الناس بها. الحاجه الحكمه معلومه، حل المشكله ايا يكن، انت حق حد تاخدها مهما مكان ما لقيتها خدها وخلاص. فما تتفزلكش ارجوك. المهم يعني، المهم الناس دي بياخدوا طريق من اتنين او اكتر، اللي هو ان هم يعني خلينا نقول الطرق بتاعتهم هي مرتبطه او هي فيها عامل مهم، حاجه اسمها السكيلابيلتي. ايه السكيلابيلتي دي؟ مش عارف بالعربي والله مش فاكرها، بس اللي هي قدره. مثلا انت عندك مشروع، قد ايه المشروع ده قادر يتوسع او يتمدد او يخدم ناس كتير قوي. انت وقتك من تاني، وقتك محدود، عندك 24 ساعه. لو اشتغلت في لو اشتغلت في ال 24 ساعه شهر كامل، في ال 24 ساعه مش هتعملها، مستحيل تعملها اصلا. بس لو اشتغلت يعني 24 ساعه لمده شهر برضه ما زلت، وجالك مثلا عملاء او جالك شغل في شركه او ايا يكن، مش هتعرف، خلاص وقتك محدود. انما الناس التانيه لو عنده منتج بيبيعه، لو عنده خدمه بيقدمها بس مش مرتبطه بيه، عنده بيزنس، عنده سكيلابل بيزنس، فهو هنا لو جاله في الشهر ده جاله 100 عميل، او باع المنتج ل 100 شخص او ايا يكن، وهو عنده السكيلابيلتي، عنده البيزنس بتاعه او الحاجه اللي بيقدمها، قادر ان هو يخدم بيها ناس كتير جدا من غير ما هو يتاثر، من غير ما يستثمر وقت اكتر، من غير ما يستثمر موارد اكتر وخلافه، هو هنا هينجح. جاله 100 عميل في اول شهر، بس لو جاله 10,000 عميل في تاني شهر عشان هو عنده عنصر السكيلابيلتي، فهو هنا هينجح وهيفضل مستمر في النجاح، مش هيتاثر وخلافه. عكسك انت، عكس المسار الاولاني. المهم الناس دي بتحل مشكله او بتقدم قيمه معينه، فبالتالي وقتهم او الفلوس اللي بيعملوها مش مرتبطه بالوقت مش مرتبطه بالوقت اللي هم بيستثمروه. الموضوع هنا مش مرتبط. فاهم؟ بالنسبه لك انت في ترابط بين الاثنين. فاهم؟ الاثنين عشان الفلوس تعلى لازم الوقت يعلى، عشان الفلوس تعلى الوقت يعلى وخلافه. بس هم لا، هم الفلوس عادي انها تعلى، وحرفيا زي ما بيسموها الكوست اوف ريبلكشن، مش فاكر، اللي هي تكلفه اعاده الانتاج او حاجه زي كده، مش بتكون مرتبطه بوقتهم ولا مجهودهم حتى. بمعنى ايه؟ هديك مثال. في مثلا حد عمل، واحد شغال في شركه، ماشي؟ الشخص ده شغال في شركه، اشتغل اول مش عارف سنه، كان الساعه بتاعته ب 5 دولار كمثال يعني، بعدين السنه الثانيه بقت ب 10، بعدين ب 20، ب 50، ب 100 دولار حتى مره، ب 1000 دولار حتى، ماشي؟ مازال لسه ليميتد ان هو ساعته ب 1000 دولار، ده لو يعني ماشي ب 1000 دولار. في شخص تاني هو عمل منتج رقمي. يعني ايه منتج رقمي؟ كورس مثلا زي الكورسات اللي انت بتشوفها على النت كمثال، او عمل منتج ما مثلا، عمل مثلا مش عارف حاجه، انا مش بلاقي حاجه والله، بس خلينا نتكلم عن الكورسات عشان هي مسار كبير قوي يعني، او من ديجيتال برودكتس بشكل عام. المهم عمل حاجه تعليميه، عمل محتوى تعليمي على اليوتيوب مثلا، محتوى في كورس او ايا يكن. هو عمله مره خلاص، استثمر في عمله 10 ساعات، 20 ساعه، شهر، 2 سنه، ايا يكن حرفيا، عمل كورس، عمل كتاب، ايا يكن الحاجات اللي عملها، تمام؟ هو هنا لما يجي له من تاني، جاله 100 شخص يشتروا الحاجه دي منه، هو خلاص هيقدر يبيعهم عادي، لان هو مش هيضطر ان هو يروح يعني يستثمر نفس ال10 ساعات اللي فيهم عمل الكتاب او الكورس او ايا يكن مع كل شخص بيجي له. ولكن هو حاطط سيستم معين، انه لو جاله 100 شخص السيستم يقدر يهندلهم، لو جاله 1000 يقدر يهندلهم، لو جاله 100,000 يقدر يهندلهم. فبالتالي في المثال ده مثلا هو عمل الكتاب او الكورس او ايا يكن ب 5 دولار، مش هقول لك ب 10 ومش ب 20 ومش عارف ايه، في حين ان الشخص الاولاني هو ابتدى ب 5 وب 10 وب 20 لغايه 100 يعني 1000 قصدي دولار في الساعه الواحده. ونفس الشخص ده هو مثلا عمل الكلام ده على مدار 5 سنين، 7 سنين، 10 سنين، ايا يكن، ونفس الشخص عمل منتج واحد، افترض ان هو منتج جامد جدا وبيخدم عدد كبير جدا من الناس وبيحل مشاكل كتير وكده، فبالتالي هو برضه استمر في نفس الموضوع، في نفس الفتره الزمنيه، هنا مثلا كذا سنه وهنا نفس كذا سنه. الشخص ده هو عمله ب 10 دولار بس، ب 50 دولار بس، ب 5 دولار، بايا يكن من الحاجات دي كلها، ولكنه كان بيعمل متبع استراتيجيز مهمه او استراتيجيات مهمه في ان هو يسوق المنتج بتاعه او الكتاب او ايا يكن من الحاجات دي كلها،
فبالتالي كان بيجي له ترافيك او بيجي له ناس كتير يشوفوا المنتج بتاعه، بيزوروا الموقع بتاعه، بيزوروا المتجر بتاعه ايا يكن من الحاجات دي كلها. وبعدين جزء او نسبه من الناس دي بيشتروا. غالبا النسبه دي غالبا بتكون 2%، غالبا بتكون 2 او 3% كمان غالبا يعني. تمام. اللي بيوصل لها بتبقى النسبه دي كويسه جدا بالمناسبه. يعني من كل مثلا 100 شخص في 2 3 يشتروا، من كل 1000، من كل 10000، من كل 100000، من كل مليون، احسب انت بقى. المهم فهو هنا على مدار بقى كذا سنه، يعني مدار عدد معين من السنين، غالبا ما هيكون هو كسب او عمل فلوس اكتر من الشخص الاولاني، لانه هو من تاني هو استثمر اسبوع شهر ايا يكن على ما عمل المنتج ده، وبعدين بيتابع في ان هو مثلا يعني بيعمل محتوى ايا يكن من الممارسات او من الحاجات اللي هي بتجيب له ترافيك، بيعمل اعلانات ايا يكن بتجيب له ترافيك على المنتج بتاعه. ماشي. هو انا بيستغل مثلا او بيحتاج ساعه 2 3 4 ايا يكن من عدد من الوقت في اليوم عشان يعمل الحاجه دي. الشخص الاولاني هو ما زال مرتبط، لازم كل يوم 8 ساعات، كل يوم 8 ساعات، كل يوم 8 ساعات. الشخص الثاني لا، هو ممكن كل يوم ساعه ساعتين بس. ممكن في ايام يعمل 5 6 10 ساعات، بس في الايام التانيه عادي هيأمتخ، مش هيعمل اي حاجه تانية. ممكن في يوم ثالث يستغل الاعلانات مثلا، فخلاص مش هيعمل فلوس. ممكن في مش هيحط مجهود، سوري. ممكن في وقت ثالث يعمل بارتنرشيب او كولابوريشن، اللي هو يتعاون مع حد تاني، مثلا مع مؤثر او انفلونسر او ايا يكن تاني، يعمل له ترويج للمحتوى بتاعه او الكورس بتاعه او ايا يكن. فمن تاني برضو هيبقى عنده سبايك في السيلز بتاعته. يعني مثلا هو عنده في جراف كده، مثلا تخيل ان في جراف كده مثلا بيوضح مثلا مبيعاته في خلال الشهور. فهو هنا مثلا في مره هو مثلا عامل مجهود كبير، فالمبيعات بتاعته هتعلى. مثلا في اول شهر عمل $100 مثلا، ثاني شهر عمل 1000، ثالث شهر عمل 250، في الشهر اللي بعده عمل $5000 كمثال عشان بدي امثله. وحرفيا والله العظيم في ناس بتعمل كده. انا عارف ان الكلام، انا بقول لك من تاني اهو، عارف ان الكلام اللي بتكلم معاك فيه ده حرفيا هو بليفل عالي شويتين وانت مش مستوعبه، ممكن او بنسبه كبيره، بما ان الكورس ده لغايه دلوقتي هو موجه للناس اللي هم لسه اصلا مش عارفين ايه مجالات الشغل على النت. بس انا بديك الحاجه اللي انت هتحتاجها بعد كذا سنه لما ترجع ان شاء الله للكورس ده بعد كذا سنه كان لسه موجود. فهتبقى هي دي المعلومه اللي انت محتاجها. انا بس بديها لك من الاول. انا ما لقيتش حد والله العظيم يقول لي حاجه زي كده من تاني. عارف ان الجمله دي من كتر ما بتسمعها في كل مكان ما هي مبتذله يعني عندك، بس والله العظيم حاجه مهمه، واتمنى كان حد قال لي الكلام اللي انا بقول لك عليه دلوقتي برضه. المهم فكنت بقول ان الشخص ده هيبقى على مدار فتره كبيره زمنيه كبيره هيكون عمل فلوس اكتر واخد او امتلك حريته اكتر من الشخص الاولاني. لان الشخص الاولاني ما زال زي ما قلنا مرتبط بوقت معين لازم كل يوم يعمله، مرتبط بان هو يتواجد في اماكن معينه. ممكن الشركه تضطر ان هو كمثال هو من بلد يسافر بلد تانية، او هو مش عارف من حته يعمل حاجه معينه، او هو ما بيحبش مثلا يشتغل بالنهار، بيحب هو شخص ليلي لازم يشتغل بالنهار. هو مثلا مش حابب يشتغل في مكان معين، لا هو لازم ينزل في المكان المعين ده. ومش حابب ان هو يشتغل مثلا، ما بيحبش يخرج كتير في الصيف او في الشتاء او ايا يكن، عنده حتى حساسيه معينه في فصول معينه من السنه او ايا يكن من الحاجات دي كلها، ولكنه مجبر على العمل الحاجه دي. عكس صاحبنا الاولاني، صاحبنا الثاني اللي هو عمل منتج معين في وقت معين او استغل فيه يعني كثف مجهوده ووقته في فتره معينه علشان يعمل المنتج ده. وبعدين بقى يعمل له يتابعه بان هو بس علشان يبعت له ترافيك وخلافه. حلو لحد كده. ازاي بقى انت كشخص حد اشتغل في شركه او يشتغل في شركه او مع عميل او غيره ممكن تاخد طريق زي كده، وان انت تقدم تفصل وقتك عن دخلك عن الوقت اللي انت بتستثمره؟ وازاي يبقى دخلك مرتبط بالقيمه والمشاكل، القيمه اللي انت بتقدمها والمشاكل اللي انت بتحلها. ازاي تعمل ده؟ بص هقول لك مسار بشكل سريع جدا. وانا مش بقول ده مش بلو برنت، مع انه بلو برنت يعني شبه خطه ممكن تمشي عليها. بس انصحك تدور في الموضوع ده، دور في حاجه اسمها الكرييتر كوميونتي، كرييتر ايكونومي. كرييتر ايكونومي اللي هو اقتصاد صناع المحتوى. موضوع مهم جدا. بص يعني مهم جدا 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 جدا. صناعه، قطاع او مجال، سوري، صناعه او مجال، مش فاكر والله، انا مش فاكر الارقام، بس هو يعني واصله دلوقتي لملايين او تقريبا مليارات من الدولارات قيمتها. يعني حاجه موضوع مهم جدا. ابحث عن الكريتور ايكونومي، ابحث عن وان بزنس موديل او وان بيرسون بزنس موديل او وان بيرسون بزنس، اللي هو بزنس اللي هو المشروع او البزنس اللي قايم على شخص واحد. موضوعين مهمين جدا جدا، ومعاهم ابحث عن بيرسونال براندنج، وابحث عن
اللي هو الكونتنت كريشن، اللي هو صناعه المحتوى. هقول لك ازاي تعمل الحاجات دي كلها بشكل سريع، بشكل مختصر. وزي ما قلت لك انا بتكلم معاك كده وخلاص، بص حرفيا عشان اقول لك بس انا مجرد بتكلم معاك خلاص. دي بس شويه ملاحظات انا كنت المفروض ان انا كاتبها قدامي، عشان بس ايه لو نسيت مثلا. بص كاتب كذا نقطه تقريبا، مقدمه، بعدين ايه الفكره اللي هي الحريه بتاعتك يعني، ازاي الشركات هتفضل تظلمك، مش عارف كنت كاتبها كده ليه بس ما علينا. ازاي توصل لها اللي هي الحريه، اعمل براندنج، اسعى لما بعد الوظيفه. كل دي نقط انا حرفيا اتكلمت بعيد عنها خالص. انا بتكلم معاك دلوقتي وانا من غير الحاجه دي كلها، انا بس بتكلم معاك وخلاص. انت لو عايز تعمل حاجه زي كده، والله العظيم ممكن اقول لك خطوه بخطوه، ممكن اديك خطه تفصيليه جدا جدا جدا، بس مش هعمل ده. دور انت، وانا ان شاء الله ممكن ابقى اعمل بعدين بقى كورس بس بعيدا عن المواضيع دي خالص. المهم ازاي انت حد تتحول من شخص اللي هو بيشتغل اللي هي زي ما بيسموها كده الوظيفه من 9 ل 5، اللي هي يعني الوظيفه او الفول تايم، للحد اللي هو عندك حريتك، واخد حريتك شويه، وحد بتعمل اللي هو دخلت يعني الكريتور ايكونومي، وحد عندك اللي هو البيزنس خاص بيك، وبقيت اللي هو الوان بزنس او وان بيرسون بزنس مان، مش عارف بقى. وبتعمل براندنج وبتعمل محتوى خلافه. ازاي تعمل ده؟ خلينا نقول نفترض ان انت اول حاجه مثلا انت اشتغلت في شركه معينه، انت مثلا اخدت مجال زي مجال ان يكن، والله بص اديك مجال زي الفيديو اديتنج حرفيا، جه في بالي ماشي. مجال زي الفيديو اديتنج، انت اتعلمت المجال واشتغلت مثلا فيديو اديتور لمده مش عارف كذا شهر، سنه ايا يكن. بعدين اشتغلت يعني اتعلمت في كذا شهر، بعدين اشتغلت في مكان التاني او على مشروعه التاني او مع عميله التاني لمده كذا شهر، وبعدين سنه، وبعدين اتنين وخلافه. انت زي ما قلت لك انا في نصيحه قبل كده في الفيديو، لو انت عملت بيها لمصلحتك ما عملتش براحتك. المهم يعني فزي ما قلت لك، اعمل براندنج لنفسك، واعمل محتوى، وثق رحله تعلمك نفسها وانت بتتعلم، وثق اللي انت بتتعلمه اللي انت بتعمله كمشاريع يعني ليك. واعمل محتوى تعليمي عن البتاع ده، عن الاندستري او عن المجال بتاعك انت، مجال مثلا فيديو اديتنج، مجال التسويق، مجال ايا يكن، طب حتى هندسه، ايا يكن من المجالات دي كلها. واظن انت دلوقتي بتشوف صناع محتوى، ناس بيعملوا محتوى على النت بشكل عام في كل مجال. اظن انت بتشوف ده صح ولا انا غلطان؟ بتشوفه في كل حاجه حرفيا. ممكن تفتح موبايلك كده على الانستجرام ولا مش عارف على ايه كده، بتسكرول تلاقي واحد بيتكلم عن الديكور بتاع البيوت مثلا، تسكرول تاني تلاقي واحد بيتكلم عن الفيديو اديتنج زي ما احنا بنتكلم دلوقتي مثلا، او المثال بتاعنا. واحد تالت تلاقيه بيتكلم عن الاسنان، طب الاسنان، او مش عارف حد تالت بيتكلم عن ما اعرفش مشاكل كذا في مجال كذا. فاهم؟ اللي هو ده كله، كل الناس دي داخله في الحته اللي انا بقول لك عليها، اللي هي اسمها الكرييتيف ايكونومي. تمام؟ صاحبك او الحد حد بتاع المحنك بتاع السوشيال ميديا اللي هو بيقول لك انا كتبت الكلام ده، مش هقول لك بالحرف بس كتبت الكلام ده زي ما انا بقول لك عليه في ستوري سابقه عندي على الفيسبوك، شفتها كان بها، شفتهاش ضاعت عليك بس ما علينا. المهم كنت بقول هحط لك على السكرين دلوقتي. المهم كنت بقول او كنت عامل اقتباس لكلام سام التمان اللي هو بتاع اوبن اي اي، اللي هو يعني زي ما بيقولوا كده عراب الاي اي، عراب الارتفيشال انتليجنس. لما كان بيقول ما معناه ان هو بيتكلم في الجروب شاتس بتاعته او الشاتات اللي هي المحادثات بتاعته هو وصحابه، الناس اللي هم فاهم دول. كان بيقول ان هو فيما بعد او في السنين الجايه هيلاقي او هنشوف يعني شركات ملياريه كتيره بتطلع. الشركات دي قايمه على نموذج اللي هو وان بيرسون بزنس. تمام؟ انا بقى اقتبست الموضوع ده في الستوري عندي وقلت عليها، قلت فيما معناه يعني لما تشوف او لما مش عارف لما تلاقي، مش فاكر بالنص والله، بس لما تلاقي مش عارف صاحبك حد صاحبك او حد من محنكي السوشيال ميديا بيقول لك ان انت يعني كونك تعمل محتوى على النت، وتعمل بيرسونال براندنج لنفسك، او تعمل محتوى او تعمل منتج رقمي وتبيعه على النت، او اي حاجه من الحاجات دي كلها وغيرها. لما تلاقي حد بيقول لك حاجه زي كده، اعرف ان هو مش فاهم اي حاجه من اللي بيتكلم فيها، وان هو غالبا بنسبه كبيره هو غيران منك، ومش عايزك او مش عايزاكي او ايا يكن، مش عايزينكم تكونوا احسن منهم بشكل عام. حلو. وكنت قلت في الاخر يعني حتى كده، انا عارف انها بتبقى ايجو بوست يعني بتتشاف كده بس ما علينا، ان كنت قلت في الاخر ان انا كنت بتكلم بالكلام ده مع ناس مع ناس كتير قبل كده، وكانوا بيكذبوني او كانوا يعني مش بيصدقوني او ايا يكن. في حين ان انا بالصدفه والله شفت الفيديو بتاع سام التمان اللي بقول لك عليه ده، هحط لك سكرين شوت منه كده برضه على الفيديو دلوقتي، وهو بيصدق كلام او بياكد على كلامي اللي انا قلته والله قبل ما اشوف الفيديو ده بتاعه ده بكتير جدا جدا. بالمناسبه مش بتفرج على
الانترفيوهات بتاعت الراجل ده للاسف يعني. والله اول مره فعلا اشوف له انترفيو او اشوف له جزء يعني من فيديو او حاجه. المهم في حين ان الراجل بياكد كلامي وانا حرفيا العبد الفقير الى الله اللي هو مش معاه غير دبلوم صنايع. تمام. ما انا اكون وضح يعني، اكون دي حاجه بس كده زي يعني اثبات من نوع او اخر، يعني تقول لك ان انا فاهم اللي انا بتكلم فيه بنسبه ما. المهم يعني، المهم فكنت بقول لك ان نسيت الصراحه كنت بقول لك ايه، بس يعني كنت بقول لك ان انت ازاي بقى تتحول، ازاي انت مثلا فيديو اديتور، افتكرت انت مثلا فيديو اديتور ازاي بقى تتحول من الشخص ده للشخص ده. انت زي ما قلنا اتعلمت اتعلمت في عدد شهور معينه، وثقت اللي بتتعلمه، بعدين اشتغلت مشروع والتاني شركه والتانيه عميل فريلانس يعني، عميل والتاني وخلافه. كنت بتوثق اللي انت بتعمله وكنت بتقدم محتوى تعليمي عن اللي انت بتعمله، سواء بقى فيديو اديتنج او ايا يكن المجال بتاعك، هندسه، طب، قضاء، اي حاجه حرفيا. زي ما بيقولوا كده اي حاجه تحت الشمس، anything under the sun، يعني اي حاجه تحت الشمس ممكن تقدم عنها محتوى. حرفيا لو انت مهتم بتجميع طوابع اللي مش عارف مرسوم عليها ابو رجل مسلوخه، هتلاقي في ناس في مكان ما في الكوكب مهتمين بالطوابع البريديه اللي هي عليها الراجل ابو رجل مسلوخه. حرفيا هو ده النت. هو ده النت دلوقتي اللي انت مش، غالبا انت واللي حواليك مش عارفينه، مش عايزين تصدقوه. براحتكم اعمل اللي انت عايزه، بقول لك الحقيقه يعني، بس ما علينا. المهم فانت دلوقتي عملت محتوى، يعني بتعمل محتوى، بتعمل براند وخلافه. جيت بعد فتره معينه بقيت عارف ان انت بقيت عارف الانز نوتس زي ما بيقولوا كده، عارف المداخل والمخارج، عارف شغلانتك دي، عارفها، عارف حاجات كتير جدا عنها. ممكن تبتدي ان انت تعمل منتج رقمي. المنتج ده ممكن يكون حاجات كتير قوي، ممكن يكون حاجه واحده وحواليها حاجات تانية كتيره. ممكن يكون اهم حاجه اكتر نموذج مشهور قوي اللي هو ال الكورس مثلا، اللي هو من اشهر نماذج الديجيتال برودكتس بشكل عام، اللي هي المنتجات الرقميه. ايه المنتج الرقمي؟ المنتج الرقمي هو المنتج اللي انت بتشتريه بس مش ملموس. يعني مثلا ايه؟ دي زرعه مثلا، دي زرعه اهي ماسكها، صح؟ ماسكها وانت شايفها. انما مثلا لما انا اجي اشتري مثلا يعني كتاب رقمي، او كتاب، مش كتاب مثلا، مش كتاب زي الكتاب ده كمثال، لا مش هقول عشان لبس. المهم ف فلو انا مثلا اشتريت كتاب، انت مثلا لو اشتريت كتاب ورقي انت بتشوفه عادي، بتمسكه، ممكن تقطع الورق، ممكن تكتب عليه حاجه. انما لما تشتري مثلا كتاب رقمي اللي هو مثلا كتاب PDF، انت بتشتري حاجه على النت. عامله بالظبط من تاني فكره الفلوس اللي في ايدك والفلوس اللي في الفيزا. الفلوس اللي في الفيزا هي رقميه، الفلوس اللي في ايدك هي فلوس في ايدك، بس الفلوس دي فلوس والفلوس دي فلوس. فاهم؟ المهم يعني، المهم فانت من اشكال، من اهم اشكال الديجيتال برودكتس دي هو الكورس اللي هو تعليمي. انت دلوقتي بقيت عارف الصناعه بتاعتك، سواء كانت فيديو اديتنج، حد بتاع، انت مثلا حد بتاع السوشيال ميديا ماركتنج او ماركتنج بشكل عام، او حد بتاع جرافيك ديزاين، او انت دكتور حتى، او حد مثلا، او دكتوره، او ايا يكن مهتم مثلا، او بتتكلموا عن مش عارف معالجه مشاكل البشره ولا مشاكل الشعر، ايا يكن ممكن تعمل كورس عن الموضوع. ماشي. وتعرضه للناس اللي عندك، اللي هم يكون مع الوقت انت المفروض ان انت هتكون كبرت او عملت عندك اودينس، يعني اللي هم جماهير او جمهور او فولورز زي ما بيسموهم. تمام لحد كده تعمل منتج وهتبيع ليهم. اقول لك بس على كام حاجه خاصه بالموضوع ده، واقول لك عن ازاي تعمل الحاجات دي بعدين، يعني كل خطوه. المهم في الاول خالص خلينا نتكلم عنها من الاول. في الاول خالص انت زي ما قلت لك هتعمل براندنج. تعمل براندنج لنفسك، هتعمل محتوى. إيه الفرق بين المحتوى والبراندنج؟ الفرق بين المحتوى، صناعه المحتوى، هو بص، صناعه المحتوى هو زي اللي انا بعملها دلوقتي، زي اللي انت مثلا، ما حد بيكتب بوست، ما حد بيكتب مقال، ما حد بيعمل فيديو، ما حد بيعمل بودكاست او غيره. ده كله داخل اسمه محتوى. المحتوى ده بنسبه كبيره مش لازم يكون خاص، يعني مش لازم يكون مرتبط بيك انت. ممكن تكون حد شغال في ايا يكن، اي حرفيا ايا يكن، ممكن تكون مهندس، طيار، دكتور، نجار، ايا يكن، بس بتعمل محتوى عن حاجه تانية خالص. انت مهتم مثلا، انت نجار يا سيدي، ماشي، ومهتم ب مثلا مجال الفضاء. مجالين غير بعض خالص، صح؟ بس انت مهتم بالموضوع وعارف عنه، بتقرا كتب عنه، بتشوف فيديوهات، بتسمع بودكاستات بتتكلم عن الناس عنه، موجود في مجتمعات بتتكلم عن الموضوع وكل الحاجات دي كلها. انت ممكن هنا تعمل محتوى عن الموضوع. والله تبدا مثلا تقول فيديو مثلا ايه هو النظام الشمسي بتاعنا، بعدين فيديو تاني ليه مش عارف مثلا القمر مش عارف في الوقت المعين بيبقى بالشكل الفلاني او في وقت معين من السنه، بعدين فيديو تالت بيتكلم عن كذا كذا كذا. هنا انت بتعمل محتوى، المحتوى ده مش مرتبط بشخصك ومش مرتبط بمجال شغلك انت. البراندنج على الناحيه التانيه، البراندنج ده بشكل مختصر جدا، ده مش التعريف الوحيد، محدش، مش عايز حد يتفزلك عليا، انا بقول لك تعريف مختصر بسيط جدا، ما دخلتش على جوجل ولا حاجه، بقول لك من دماغي يعني. المهم مش بقول لك من دماغي ان هو معناه ان هو مش فالid يعني، انا بقول لك بس تعريف بسيط. المهم
فبقول لك انه البراندنج ده هو ان انت حد شخصيه، شخص معروف او شخص عندك معرفه معينه او ايا يكن من الحاجات دي كلها. بتعمل شو كيسنج او اظهار للحاجات اللي عندك، لشخصك انت، لخبراتك، لمعرفتك، لايا يكن الموضوع ده. بيكون داخل فيه الكونتنت كريشن او صناعه المحتوى، وداخل فيه حاجات تانية اللي هي البراندنج نفسه. فاهم؟ البراندنج انت بتعمل بيرسونال براندنج، انت بتعمل براندنج للبيرسون، ليك انت. فاهم؟ الموضوع ده هيبقى برضه من تاني تحت مظله اللي هي اسمها الكونتنت كريشن. فانت زي ما كنت بقول لك من تاني، انت هتبقى بتعمل محتوى، وهتبقى اللي هو بتصنع محتوى وبتعمل ترويج ذاتي او اللي هو البيرسونال براندنج. المهم. فانت هتكون مع الوقت بان انت مثلا لما بتقدم للناس قيمه، بتعمل لهم محتوى فيديوهات او بودكاست او بوستس او مقالات او ايا يكن. لما تكون بتعمل لهم محتوى في قيمه وبيساعدهم وخلافه، انت مع الوقت هتلاقي ان انت الفولورز بتوعك بيكبروا. من تاني الموضوع ده كلام بسيط. كل حاجه من دول ليها مصادر كتير جدا تتعلم منها، وازاي تكبر فولورز يعني ليك على السوشيال ميديا، وكل الحاجات دي كلها مش ده وقت كلام عنها خالص. وانصحك تدور عنها طبعا، بس ما علينا. المهم، فكنت بقول لك ان انت مع الوقت هيكون الفولورز عندك كبروا، وهيكونوا هم معمول لهم في نوع من فلتريشن. هم مش ناس بشكل عام. انت مثلا مش بتتكلم النهارده عن مش عارف الفضاء، وبكره بتتكلم عن المجال اللي هو الفيديو اديتنج، وبعد بكره بتتكلم عن الاكل الاغذيه مثلا، وبعد كده بتتكلم عن مش عارف المشاكل الاسريه، وبعد كده بتتكلم. لا انت تكون بتتكلم عن مجال شغل. ما تكون بتتكلم عن مجال شغلك، هيكونوا الناس اللي عندك حتى لو كان عدد صغير هيكونوا يعني مهتمين جدا باللي انت بتتكلم فيه. ومن تاني عشان بس محدش يتفزلك عليا، انا عارف ان مش لازم تنيش داون، مش لازم ان انت تبقى مخلي نفسك حاصر نفسك في مجالك انت بس. انا عارف ده، رجاء ما تتفزلكش عليا يعني، فاهم؟ ما تحاولش. المهم يعني، فانا عارف ده. انا عارف ان في اللي هو كونسبتس كتيره مشهوره دلوقتي، اللي هو يعني ذا نيش از يو دونت نيش داون وحاجات زي كده. مش ده اللي بتكلم عنه، بتكلم عن حاجه واحده معينه. حلو. المهم، فانت مع الوقت هيكون عندك فلورز، الفلورز دول مهتمين بالمجال بتاعك، تقدر ان انت تبيع لهم الحاجه دي. بعد ما تعمل الكورس، بعد ما تبتدي تبيعه، هتفضل تتابع الناس وتسالهم الكورس عجبك ولا ما عجبكش، في حاجه محتاجه تحسين، في مش عارف كذا، في تاخد فيدباك، ومن الفيدباك دي تحسن الكورس بتاعك عادي. ترجع فيديو سجلته واعمله من تاني. مش عارف حاجه كانت طويله قصرها، حاجه قصيره اتكلم بتوضيح اكتر عنها، حاجه تكميليه هنا مش واضحه للناس وضحها في فيديو تالت، او ضيف وحده في الكورس يعني بتاعك، ضيف وحده تانيه، او ظبط النص، اعمل نسخه تانيه من المحتوى من الكتاب بتاعك وظبطه الى اخره من الاحتمالات دي كلها. وبعدين هتاخد الفيدباك برضو من الناس دي وتستغلها في ان انت تسوق للمنتج بتاعك او الحاجه بتاعتك على السوشيال ميديا. تقول والله في 10 اشخاص مثلا، من ضمن الاشخاص في 10 اشتروا الكورس بتاعي او اشتروا المنتج بتاعي ايا يكن ايه هو، وقالوا عنه كذا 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 كذا، قالوا عنه حاجات حلوه، قالوا عنه مراجعات حلوه، او ايا يكن من الاراء بتاعتهم، او والله ده ساعدني في كذا، والله ده قدرت من خلاله ان انا اجيب شغل في مش عارف قد كده، او ده ساعدني، الى اخره من الاحتمالات دي كلها. حلو لحد كده. مع الوقت هتبقى انت هتستمر في ان انت تعمل محتوى تعليمي عن المجال، تعمل محتوى خلينا نجيبها لك بشكل مختصر. تعمل محتوى بيحل مشاكل الفولورز اللي عندك او الاودينسز، الجماهير اللي عندك انت. وكل ما انت بتتكلم عن المشاكل دي، هتبقى بتعمل اللي هو البلاجنج، اللي هو بتمنشن او بتذكر الكورس بتاعك كأن هو يعني ان هو حل سريع للموضوع. والله ازاي مثلا ازاي تعدل فيديوهات زي فلان الفلاني اللي هو المشهور جدا. والله محتاج تعمل 1 2 3 4 5 6 7 مش عارف ايه الى اخره. وفي النص كده تقول والله ولو عايز انا عندي كورس معين بيتكلم عن الفيديو اديتنج من الصفر، وحاطط لك فيه نماذج لاشهر 5 او 10 او ايا يكن يوتيوبرز بشكل عام، او ايا يكن او مثلا اللي هم الريلز كريتورز، او ايا يكن من الاحتمالات دي كلها. فهتفضل تعمل ده مع الوقت يعني باستمرار. الموضوع ده هيعمل ايه؟ كل ما انت الفولورز عندك بيكتروا، كل ما يكون بيجي لك ناس اكتر. الناس اكتر دول بتعمل لهم شانلنج، او ده يعتبر اسمه حاجه اسمها ترافيك، زوار يعني. هتوديهم على مكان معين، هتوديهم على الصفحه بتاعه الكورس بتاعك. انت كانت ممكن تكون مثلا كاتب بوست معين وخلاص، بتعمل تسويق للكورس بتاعك بالبوست ده. هتوديهم للبوست ده، هتوديهم للصفحه بتاعه الكورس بتاعك على الموقع بتاعك، او على موقع بتاع كورسات اللي هو مثلا زي يودمي ولا غيره، ايا يكن من الحاجات دي كلها.
آه، مع الوقت الناس كل ما انت زي ما قلت لك الفولورز هيزيدوا، الترافيك هيكبر، النسبه هتكتر. اما يجي لك اما تاخد 2% من 100 شخص غير اما تاخد 2% من 10000 شخص غير اما تبقى 2% من 100000 شخص. فاهم الفكره؟ في الاول ممكن تبقى نسبه مكسبك يعني مبيعتين ثلاثه، يعني تو بيرشيسنج ترانزاكشنز تقريبا بيسموها كده. في حاله كده، وفي برضه فرق بين ان انت تكون عندك 200، وفي فرق بين يكون عندك 2000 واحد اشتروا، وفي فرق بين يكون عندك 10000 و50000 و100000 وايا يكن النسبه والعدد. حلو لحد كده. الحاجات بقى التكميليه عشان بقى نخلص الفيديو ده، من الحاجات التكميليه ان انت ممكن تعمل كوميونتي للناس اللي هم مهتمه بالحاجه دي، وتعمل الكوميونتي ده مدفوع، او كوميونتي للناس المهتمه سواء بالكورس بتاعك او المهتمين بمجالك انت، وتكون بتقدم في الكوميونتي ده محتوى. مثلا امثله يعني ممكن تكون بتقدم محتوى حصري في الكوميونتي ده، بس مش بتنشره للناس بشكل عام. وممكن تستغل المحتوى اللي انت بتعمله في ان انت والله مثلا ايه، انت هتتكلم عن موضوع مهم جدا محدش بيتكلم عنه مثلا، او حل مشكله كبيره او يكون، هتحطها في الكوميونتي بتاعك اللي هو الكوميونتي ده اللي هو جروب مثلا او مجموعه من الناس. ممكن جروب على الواتساب، جروب على الفيسبوك، جروب على التليجرام، ايا يكن، جروب على منصه من بتاعه المنصات اللي هي سيركل او مايتي نتوركس او غيرهم يعني من المنصات، مش فاكرهم كلهم. المهم، فانت مثلا هتنشر النهارده قطعه محتوى مهمه جدا، ممكن تروح جاي على السوشيال ميديا تعمل التيزر زي ما بيسموه، اللي هو حاجه تشويقيه. تقول والله مثلا الناس يعني، والله النهارده هنتكلم عن مش عارف كذا كذا كذا، ازاي مثلا تحل مشكله كذا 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 كذا. تتكلم تدي بريف عن المشكله، وتقول مثلا المشاكل ليه المشكله دي هتاثر على الناس ومش عارف ايه، وايه حل المشكله. والله حل المشكله هتكلم عنه النهارده في الكوميونتي بتاعي اللي هو كذا كذا كذا، لو عايز تشترك فيه روح على اللينك الفلاني، وهناك بقى هيبقى عارف ان الكوميونتي ده مثلا مدفوع باشتراك شهري بنسبه معينه، واشتراك سنوي مثلا عليه خصم، او اشتراك مثلا ربع سنوي او نص سنوي، يعني يكون من الحاجات دي كلها. ده مثال تاني ان انت ممكن تقدم اللي هي الاستشارات، كونسلتيشن ما علينا، كونسلتيشن. المهم ممكن تقدم اللي هي الاستشارات مدفوعه. تقول مثلا والله بالنسبه للناس اللي هم مهتمين بالموضوع ده، اللي عايزين مثلا يتعلموا الفيديو ايديتنج، عندهم الكورس بتاعي. لو انت حد مثلا يعني وقتك ضيق قوي وعايز تتعلم الموضوع، وعايز ان انا اعمل لك جايدنج، او ان انا ادلك او ابقى المنتور بتاعك، او انكم في رحله التعلم، والله ممكن تهاير مي او تشغلني يعني او كده. هتكون الساعه بتاعتي بمبلغ معين، فانت هتبقى بتقدم ساعتك انت بسعر غالي. ممكن تعمل اللي هو بيسموه جروب كولز او جروب كوتشنج حاجه كده. بدل ما انت تعمل الموضوع ده مثلا بدل ما تكون مثلا بتقول الساعه بتاعتي ب 100 جنيه للشخص الواحد، لا انت ممكن تخلي مثلا معاك 5 اشخاص، بدل ما هي ب 100 جنيه تخليها ب 70 جنيه. فانت بدل ما كنت هتبقى في الساعه الواحده هتاخد 100 جنيه، انت اضرب بقى 70 في 5، او خليها حتى 50 في 5، 50 في 5 ب 250 تقريبا. فانت مره واحده من الساعه الواحده، بدل ما كانت هتبقى ب 100 بقت ب 250. فاهم الفكره؟ في حاجات تانية، يعني في افكار او في حاجات تانية تكميليه. ممكن تعمل نشره بريديه مدفوعه للناس المهتمين. ممكن تديهم تمبلتس، تبيع لهم تمبلتس، او ايا يكن. حاجات كتير جدا ممكن تعرفها انت لما تبحث عن التو توبكس اللي قلت لك عليهم، الموضوعين اللي قلت لك عليهم، اللي هو الوان بيرسون بزنس والكريتور ايكونومي. لما تقرا عنهم وتعرف عنهم وخلافه. بس ده بشكل مختصر. سريعا جدا، نقطه او نقطتين تقريبا في الاخر، الا وهما ليه بقى انت تعمل حاجه زي كده؟ لان زي ما كنت بقول لك في الورقه اللي انا رميتها دي، الشركات يعني زي ما قلنا وقتك محدود. من ناحيه تانيه الناس مش بيعدلوا. لو انت اتكلت على الناس ان هم يقدروا وقتك ومجهودك ومش عارف ايه، هيبخسوك حقك فعلا بشكل صعب او بشكل وحش جدا. ممكن انت تبقى انت عندك خبره سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وعشر سنين مثلا، وتيجي في وقت معين مثلا سبت شغلانه او شركه معينه وان يكن، تلاقي ان انت مضطر لسه تدخل في اللوب الرخمه بتاعت انت تدور على شغل، وتدخل في انترفيوهات ومش عارف، وتشوف وتستحمل الرخامه بتاعت الناس بشكل عام، وبتاعت الشركات، وبتاعت الاتش ار، وبتاعت الحاجات دي كلها. في حين انت عادي ممكن تكون انت مؤهل اصلا وظيفه اكتر من ناس كتير تانيه، بس هم اللي الاعتبار، يعني اعتبار او معيار عندهم يعني، which is mostly وكد، يعني حاجات بايظه او معايير بايظه خالص اغلب الوقت بالمناسبه. المهم يعني فممكن انت لمعايير كتير جدا ما تاخدش الوظيفه عادي، واول عن اخر ده رزق ربنا يعني.
المهم فهترحم نفسك من الموضوع ده. هيبقى عندك مصدر دخل اضافي، هتبقى انت عارف انت اللي هو بتعمل اللي هو تنويع مصادر دخلك. مش هتبقى بتحط البيت كله في سله واحده، مش هتبقى معتمد على وظيفتك بس، اللي هي لو لا قدر الله اترفدت منها، الشركه قفلت، الصناعه بتاعتك الاندستري او الصناعه نفسها اتاثرت بسبب ظروف معينه في البلد او في العالم كله او ايا يكن، فانت هتبقى هنا عملت اللي هو تنويع مصادر دخلك وخلافه. وهتبقى انت بتبني اسيت ليك انت، زي ما انت بتبني عدد سنين خبره ليك تقدر فيما بعد تستغلها. انت تبقى بتبني اسيتس، الاسيتس دي منها هم الناس اللي بيشتركوا في الكورس بتاعك، هم الفولورز بتوعك على السوشيال ميديا، هم الايميل ليست اللي انت هتكون بتكونها المفروض يعني، اللي هي الناس اللي هم في النشره البريديه، كنت اقول لك في البشره البريديه، في النشره البريديه عندك، الى اخره يعني من الاصول المحتمله يعني. حاجه كمان ودي مهمه جدا جدا جدا، الا وهي ان انت هتكون بتسعى او على طريق الحريه بتاعتك، الحريه الماليه بشكل خاص، وحريتك انت الشخصيه بشكل عام. الحريه الماليه ان انت خلاص يعني وصلت مبلغ او مبالغ، انت ما بقتش يعني اللي هو ايه، بقيت خلاص لو مشيت من شغلك او ايا يكن حصل لك، عادي مش مشكله، مش هتاثر، ومصاريفك او الالتزامات الشهريه اللي عليك مش هتضغطك للدرجه اللي هي من ناحيه تانيه هتبقى انت عادي. ممكن لو اشتغلت في شغلانه في شركه او في مكان او ايا يكن هم ضغطوا عليك، او الشغل مش حلو، او اضطروك شغل على مشاريع او على حاجات انت مش حاببها او ايا يكن من الاحتمالات يعني بشكل عام، عادي ممكن تسيبهم. لو حد اساء ليك وهو فعلا اساء ليك ممكن مع السلامه تعمل الكونسبت المشهور اللي هو بتاع فاك يو ماني. في كونسبت كده مشهور اسمه فاك يو ماني، اللي هو بيشير الى كميات من الفلوس اللي لما بتكون معاك بتبقى قادر تقول لاي حد فاك يور سيلف، معلش على اللغه يعني بتاعتي، بس فاك يور سيلف، وانت مش هتشتغل معاه، او انت مش عايز تخدمه، او انت مش عايز تتواجد معاه، او اي نوع من الحاجات دي كلها. المهم يعني دي اسباب او دي حاجات كتيره، بجانب طبعا ان القطاع الخاص عاقر، ما بيولدش ولكنه بيتبنى. انت مهما اشتغلت في شركه قطاع عام او خاص بالمناسبه يعني، يعني الشركات الحكوميه او الخاصه، مهما اشتغلت في شركه ومهما تخيلت ان الشركه دي هي بيتك التاني، مهما قالوا لك وضحكوا عليك ان انت ابن الشركه وانت مش عارف ايه، لا، الشركات القطاع الخاص او الشركات بشكل عام عاقر، ما بتخلفش، بالتالي ما عندهاش ولاد، بالتالي هي بتتبنى بشكل لحظي، ودايما ما بتنبذ وبتلفظ اولادها. بمعنى ان هو الشركات دي عاده ما بتكون عاده ما بتعمل اسمه ده، ما بتمشي الناس، تستغنى عنهم، او لو لقوا مثلا ان انت في مراحل الانترفيو ان انت مثلا والله محتاج منهم مبلغ معين بره البادجت بتاعتهم، عادي ممكن يقول لك لا شكرا والله مش عايزينك، او انت مثلا جيت في وقت معين عملت غلطات معينه، مع السلامه. ومش بقول طبعا انهم مش ما لهمش حق، عادي لهم حق، وانت بتقسم اغلب الوقت وانت بتمضي على العقد بتاعك، انت بتمضي غالبا على بند معين فيه في مكان ما مثلا، بيقول ما معناه ان هم عادي ممكن يمشوك في اي وقت، غالبا انت مش عارف طبعا. المهم يعني فدي حاجه تانية. حاجه ثالثه ان انت تكون بقيت حر نفسك، بقيت عندك البيزنس الخاص بيك، اللي هو موستلي اغلب الوقت تبقى قادر تعمله من اي مكان في العالم حرفيا يعني. حلو لحد كده. اتكلمت معاك اظن فيديو طول شويتين، بس كان لازم أنا اتكلم معاك في الحاجات دي. حرفيا حرفيا بتكلم معاك والله، مش بقول ده الحاجه بس، حرفيا بتكلم معاك اللي هو الكلام حرفيا اللي بيجي في بالي، بدون ترتيب، بدون اي حاجه، زي ما قلت لك كده، هو كان في مجرد حاجات اللي هي الورقه اللي رميتها دي، في شويه حاجات ما التزمتش بيها خالص. بس اتكلمت معاك شويه حاجات، مش كل الحاجات اللي ممكن تتعلمها عن التوبيك. انا لو اتكلمت ممكن اتكلم معاك والله العظيم بالساعات عن الموضوع ده. وممكن انت تدور على التوبكس دي بشكل عام وتلاقي عنها محتوى كتير جدا، وناس بتتكلم عنها كتير جدا، وناس بتروي او بتتكلم عن تجارب مختلفه كتيره جدا جدا جدا. بس زي ما قلت لك بتكلم معاك خلاص. نصيحه كنت اتمنى والله والله العظيم ثلاثه، كنت اتمنى حد يقول لي حاجه زي كده زمان، ولو كنت عارف قيمه الكلام ده كنت قلت له انت ايا يكن المبلغ اللي انت عايزه تفضله، وعليه بوسه وكتر خيرك وشكرا ليك، عشان كان يعني كنت اكتسبت الحاجات اللي قلت لك عليها دي كلها على مدار السنين يعني. المهم حاجه مهمه اخيره جدا جدا، حاجه اخيره، النصيحه او التنبيه او الملاحظه المهمه جدا اللي انا بقولها في الفيديوهات كتير جدا، وهفضل اقولها يعني لغايه ما ربنا يشاء، الا وهي ان مش عايزك تفهم كلامي ده في فيديوهات سابقه او في الفيديو ده او في الفيديوهات الجايه. خلاص في فيديو كمان جاي غالبا او يعني كده، وخلاص خلصنا السلسله دي اخيرا. المهم، فمش عايزك تفهم كلامي بشكل عام ان انا بقول لك انه او مش عايزك بسبب كلامي تاخد تخلي الدنيا، تخلي الحياه هي الهدف الاول بتاعك. وما خلقت، ربنا بيقول وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ربنا خلق الناس من اول سيدنا ادم لغايه يوم القيامه، العدد من الناس ايا يكن العدد ده
قد ايه مهما خلق كل الناس، غنيهم وفقيرهم، قويهم وضعيفهم، اكثرهم نفوذا واكتر حد ما حدش الناس بتعيره اي اهتمام، واكتر حد مشهور، واكتر حد نكره غير معروف، مش اقصد نكره اساءه، حد مش معروف، وكل الناس دي بشكل عام اكرم واكتر واحب ناس الى الله الانبياء يعني، ويليهم الصحابه والتابعين وخلافه. وانا وانت وكل الناس بشكل عام ربنا ما خلقناش غير عشان نعبد ربنا. مش عايزك تحط الدنيا هدف ليك، لان هتحطها هدف ليك هتستعبدك، زي ما قلت في فيديو سابق، فيديو قبل اللي فات او قبل اللي فات مش فاكر. اللي بيعبد حاجه بتستعبده، هتعبد الفلوس هتستعبدك، حتى لو والله العظيم ثلاثه انا عارف اللي بقول لك عليه، وحتى لو معاك ملايين الدولارات، مش هقول لك مئات الالاف من الفلوس المصريه، ولا هقول لك ملايين من الفلوس المصريه، ولا هقول لك حتى مئات الالاف من الدولارات، هقول لك ملايين. لو معاك ملايين الدولارات ولكن انت عبد للفلوس هتستعبدك، فاهم؟ لو انت عبد للشغل هيستعبدك، لو انت عبد لحاجه معينه هتستعبدك. فمش عايزك تفهم كلامي كده. اتمنى وضحت الكلام بشكل عام. نشوفك ان شاء الله في فيديو جاي اللي هو غالبا اخر فيديو. الحمد لله خير خلصنا. نشوفك في الفيديو الجاي.